طيب حلوة تخيطي. علاش لا لا؟ كيفاش انا عايش انت تروحي تخدمي؟ لا، الخدمة عيب. ما قلتلكش عيب، كي نموت انا روحي اخدمي. لا لا. شوفي، بعيد نقول لك الشر. حاجه، راني داير انا ال dossier تاع سكن وظيفي، وان شاء الله ربي فيها خير ويعطونا. إن شاء وما تسحقش كاع نكرو ما والو. شتي بابا، المشاكل ما نديروهمش. ماشي الموت تاع يماك اللي دارت لي السكر، هادو ما يدوا لي السكر، هادو ما مرضوني. ما نتقلقش ها. معليش، ما تقلقش. ما نتقلقش، ما بالكش راني رافد ها. اي بصح بابا، قول نروحو يكرو. آه. يا اخي نروحو يكرو، شحال عندهم ساكنين معنا لهنا. انا اذا يتكلوا على ربي صالحك، الباب تخرج الصباح، انا ماذا بيا يروحوا منا. كبار في وسط. خاطر انا زوجت الذراري، على بالك زوجت الذراري، شو وين حبيت توصل روحك نتايا؟ اه ولا ما نزوجش انا بابا. هي عقلية ما نزوجش. المهم انايا دوك شوية راني خارج، هذا ال message وصله لنا. ايش بابا، مريقلها مريقلها، انا نهضر معاهم ونقنعهم. انا عملت راني مخلوع، 4 شهور زواج حبوا يطيروا هادو، طغاو. طغاو والله غير طغاو. عبالك بلي انا خلاص خلاص. بصح بابا شكون انا كاع نساهم يديروا مسوسه في راسهم. صار هكا. والله غير نساهم. ما تبقاش تبهدل عليا، طلق عليا فيه بالك ها. الا ماكش حابة تزيد تشوفني نخرج منا ونروح انا direct، اباك بلي ما عنديش مع المشاكل. انا نهضر معاك غير تخزر فيا. راكي خالعتني. كيفاش نخلعك اسلام؟ راك تمسخر بيا، نبقى نعيط دوكا باش يزيدو يكبروا المشاكل.